اهلا شباب، معكم سليم وجيتكم في فيديو جديد. اليوم جيت شنو نوريكم كيفاش تصبوا GTA San في ال PC وفي التليفون. حبيت نشكركم على الفيديو اللي فات، والله ما كنتش نتصور لينا نهار توصل الفيديو نتاعي 100 vues. المهم لا علينا، ما تنسوش تضغطوا زر ال like والاشتراك، ويلا خلونا Let's نبدا. go. I just wanna see the light. باهي، ال lien نتاع GTA نتاع ال PC تلقوه في ال description، ام copie لنا احتياطا. ها هو ال lien، نحيه من خاطر خليته déjà بكري. باهي، انا نختار، كانت المحاولة الأولى فاشلة للأسف. باهي، لا علينا، خلينا نرفرشيه لحظة، wait wait moment. يجيكم هكايا download، تنزل لها داونلودي اللعبة نتاعك، خليها داونلودي. داونلودي. المهم انا صابها، لا علينا. بعد تجي هنايا بونكو GTA by اس لوما اي جينا تعمل extract here. انا عندي ما نسحقش، نرجعها لنا. وين هي؟ هي بونكو GTA. باهي، من بعد تدخل ال SAMP بتاعك وتدخل انا حال تخافوش، هذا مش error، انا خاطر حل ال SAMP اصلا نتذكرها مصداقية يعني. باهي، هذا serveur نواز لايف. بالنسبة لل serveur، يعني ال serveur بدا في saison جديدة، مازلنا قاعدين نحضروا فيها. ال serveur تنجموا تدخلوا فيه، مرحبا بكم. نخليكم l'IP في ال description، اما مازال مش حاضر بالكدا. إيه، كيف ما تشوفوا دخلنا وين بدينا نسجل الاول وجونا حفلات. بالنسبة اسموني، بالنسبة لل HUD هذيا، يعني هذه جاتو لاصقة لنا ولا حاجة، يكتب slash HUD وينزل على move ويحركها هكا، بعد يعمل save، وبعد يجي في الشات يكتب slash HUD مرة أخرى. نمشو تاو طريقة التليفون. أول حاجة ندخل ال Play Store، نكتبو SAMP، ننزلو على أول واحدة ونحطها تصب، تتصب ونرجع لكم إن شاء الله. هيك تصبت معنا، ندخل لل Play، بعد جينا نعملو install client، wait يكون زين، ننزل yes، استنى شوي، تليفون رزين، ال connexion رزين، نزوم بعضهم برشا شحيش. ننزل على الاورانجي الوطنية الكل هذي، ننزل download again، انا ماني صعبها قصة ليها تو ناقش يعني نهار نبطلو خاطر عنديش برشا ملي صبيتها. هاي صعبة بيكا، ننزل عليها، ننزل install، هنا هنصب. ننزل down down، مش كريستيانو لو ننزل like. انت بالنسبة ليك يعني كان تليفون قوي حط full، تليفون ضعيف صب light، بس حاجة ال connexion light تصب أسرع. تتصب، ننزل update client yes، تصب ونرجع لكم. هيك أول ما تصب تغير الحكاية، تمشي لل servers، تليفون مرزنا ينزل تقص في ال favorite، اعمل add server. انا اختار server تبعي، يعني مش نختار add server، اكتب اسمك، انا اسمي في ال game سليم الحاج، wait okay، ننزل play، الو. Okay، نزيد نكتب الكود متاعي. باهي، وهكايا دخلنا wait. هكايا لعلكم مسكين كي قاعد نبربش في السكريبت، معناها قاعدين نحضروا في ال serveur متاعنا كيما قلت لكم في اول فيديو. المهم هذا هي الطريقة متاع 70 سام، وما تنسوش تضغطوا زر ال like والاشتراك و peace.